وانا ام خود زاد خوف زاد قرن بولن شو ما هذا هاويني صار خود زاد مصيبه شو صار خود زاد يعني علم ناقش وهو ان يخونه قلبه ولسانه عند الاحتضار والانتقال الى الله وانا امس دي دوخ امس دلت زيو تمسات الى امس كوكو نازغاسو مارن بيزي امس ربسكم غاسو دنيا اسمس شالي دنيا اسمس كاري يبطو بودي هوا بس لكن مو كان صار كارس فربما تعذر عليه النطق بالشهاده مثلا شنو امس بتش مشكله غسان شنو شهادتها كان كما شاهد الناس كثيرا من المحتضرين اصابهم ذلك انا يبقى كثير لوكو وش متشو ايمان محتضرين يعني ايمان موت واحد وصل حتى قيل لبعضهم انا اعلن وان لا اله قل لا اله الا الله شنو يا بارس لا اله الا الله وانا قال فقال لا استطيع ان اقولها وي بشنها كان يبرد وقيل لاخر من بيسا وان قل لا اله الا الله فقال شاه رخ ما سمعت يوصلني اتقول قال لك هي اسماء الاحجار الشطرنج يا شدني اسماء الشطرنج كده بسستي ما يتناو بمايات غلبتك يوصنات مزيون الدنيا اسمها سكرا ثم قضى وانا ايت حالت اسمها كابس وقيل لاخر قل لا اله الا الله وانا اكسا وان يقول مو فايل القيم بيذكر قال لا اله الا الله وانا امون يا رب قائلة يوما وقد تئبت كيف تليق الى حمام من جابي وانا نسليه شارني كاش سبحان الواجن اجدو استجمس استمن يوكي من جاب سن حمامج واحد قص والله ناس كوميونتي حمام سناجي حمام کا جنچو امنو دمس يچو امسوس ارادتي بقرا امس كيا بدك تيمون امسونس يعني زان قول فلان چیز باقي چیز کی دراو سوسته بعد وہی پاگل بعد بس موت بس کے سوچي ہوشیار چلو اس پر لا اله الا الله رسولين ثم قضى وقيل لاخر ونبي سوان قل لا اله الا الله فجعل يهدي بالغناء املي مثلا كيا ريكارد ويقول تاتنا تنتنا حتى مات يعني تفرد ريس بلا سام يمشي ريكارد اصلا يا اميت الله تعالى جل وقيل لاخر ذلك ونبي استعبي فقال ما ينفعني ما تقول من سواتنا اني ناقا يكن سزمانانچو ولم ادع معصيه الا ركبتها مش نقح وانا احترم جسم نقول ثم مات ولم يقولها ان بمود تونن وقيل لاخر ذلك ونبي استعبي فقال ما يغني عني ينسب شيء من وما اعرف اني صليت لله صلاه مش يادي كي مش رب سن قدر كان نماز فرمس ولم يقولها انت قرني وقيل لاخر ذلك فقال انا كافر بما تقول ولم يقولها وقال انا مش انكار كلام مش كفر كلام انت وجنا انت ضمت كي تلقي دي مسكايه من لا اله الا اغر نيمكو بزيار تذكرون مثل يمكن كلمه كفر تمسك وقيل لاخر ذلك فقال كلما اردت ان اقولها ولساني يمسك عنها يتي امسا ونبار لا اله الا الله ونقول يلتب ونانچوس ان ارادوس كراكي بباري من زيو فسچ امنيش كيف واخبرني من حذر بعض الشحاذين عند موته وانا ميدس خبرتين يز بعضني شحاذ بوقوس سدني اسمه باكر ما غانچو اسان صار فراسا ميدي امسك اولنا فجعل يقول ايمن يوسنا دمسات لله فلس لله حتى قضى يوسنا رب سن قدر دي معك يعني فلس شيء بس رب يونج اسكاس اسكاو واخبرني بعض التجار ان قرابه له وانا بعض التجار تجاره بيش نفرو تمول من بنس رشدار سيسوتلي انه اختذر وهو عنده تمسس موته واخذ وود بوسستر سيش وجعلوا يلقنونه لا اله الا الله تمو يستلقين قال لا اله الا الله وهو يقول هذه القطعه رخيصه في كفر حسش سست وهذا مشترى جيد يسش بدا اصل هذا كذا حتى قضى اني اسفاس مسكين سبحان الله كم شاهد الناس من هذا عبرا وانا الله مترسس وكي شيء بيان كران تعجب اظهار شكرا يقول اشلكو وشمت اتمز عبرت والذي يخفى عليه من احوال المحتضرين اعظم واعظم يكيسا مخفي شنو بطلق النش شو عم خذ الله تعالى شو عم موجب حوا يقول كان قسن عبرت حاصل يثبت एक इंसान जिंदगी
गुजरमस आस अमिस क्या अमिस मौत तमी साथ चल बाकी तलकीन करने वाले तलकीन कर आखिरी चीज वो يعني شو أهم شيء شو عم خلاص فإذا كان العبد في حال حضور ذهنه وقوته وكمال إدراكه قد تمكن منه الشيء وانا إذا إنسان أصلا شو أمشون ذهن تشو حاضر أصلا دنيا حسمز أمشون قوة تشو أصلا كامل أمشون إدراك يعني شو سمجت هكان أمشون الشيطان قلب لبان آز دنيا حسمز كاش يسكر الشيطان شو أجبر لبان قلب خلق كاش عقل ذهن تشو واستعمله فيما يريده من معاصي الله الشيطان شو استعمال كران إياس أمس نشرب سننا فرمني يا سانجو وقد أغفل قلبه عن ذكر الله أمسون ديل شو أصلا إم غافل بنوم كمنيش الله تعالى سيدي ذكرنيش وعطل لسانه عن ذكره أمسون ديل شو أصلا معطل كمستمس ذكرنيش وجوارحه عن طاعته أمسون أعزا شيء رب سيدي إطاعة ليش بالكل دور سنة كريت كيف سات وسات الدنيا هسمز شيء أصلا فكيف الظن به عند السقوط تمسات क्या हालत इस तमाम कुव्वत आसन मारने में क्या कम से खत्म واشتغال قلبه ونفسه بما هو فيه من ألم النزع وانا بيش امسون نفس امسون دل آسان مشغول تاسد كيسا امستمسات نزع كيه داق آسان امستمسات وقد جمع الشيطان له كل قوته وهمته الشيطان امستمسات تمام قوة آسان امسون قدر جمع ترمز وحشده عليه بجميع ما يقدر عليه امس پر شو جمع آسان قرمز الشيطان انگا تمام يخبرت من الشيطان اس قدرت آسان لينال منه فرصته تاكي الشيطان قريب من كست امس الشيطان مفريد فيسل فإن ذلك آخر العمل كذلك امس آخر عمل آسان فأقوى ما يكون عليه شيطانه ذلك الوقت الشيطان سالي خد قوي آسان يساد بسم وأضعف ما يكون هو في تلك الحال سالي خد كمزور شخص آسان كم يساد قيت حال تسمز فمن ترى يسر من ذلك الشهر بشان كي أمنش هيك هذا السلام طبعا شو يعني أحمد بن حنبل اسمه تلي أحمد شو قلت مثل مسمار نفاخت وسكوس ليس لا قالوا شيء أصلا كذي سوسنا بني كذي سوسنا بدنا نجسكي وانا بني ما اسمه الشيطان ما نقوم ركار مقدر بس واش أحمد بن حنبل أهل السنة إمام أهل السنة إن كل شيء إم قدر زبردست صعوبة الإنسان نقول لكن الشيطان شو أصلا كاران مستقبل مشوز مستلبي إبليس اسمه المسواك أتمس نفس سو इबादत गुजारना फरोश इल तो बेनित होते बिस्निश बातचीतें बात करी कर कातल दी करना कातल दी करना बात दखने बिनते वो बात कारहान ते मिस माफ अनि दुनिया में जो वक्त में सजा आखिरत की बात उसर अब से मशीद استحت ضمن सजा तो लिहाज तो रब करे जन्नत आता तब शैतान उनस क्या क्या कर मन से सजद बचावत से इसने पूरा सजद शैतान उनस मसला करे दुनिया से तबाह आखिरत को से शैतान ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sudah ya Allah Taala. Insan sangat spesifik Allah Taala surrender